بما انه وصلنا يموني، راح يسوي لنا اطيب ايس كريم ببغداد. بوظه، ايس كريم، ايس كريم. راح نسوي لكم ام الفستق، تجي وياها اضافات كلها وما خلصانه بعد. مو شنو الاضافات اللي تجي الموطا؟ عمر، على طلب لسانه للزبون، شي يعجبه نخلي له. عمر، والقريب عندي خط ونخله وفسفوره، وما راح نفور، لازم نفحط بالعجينه. والقريب مالتنا مو بس وجه، عده ثلاث وجوه، اربعه. وهسه لازم نخلي لك الكندر، وبالنسبة للناس اللي يحبونه هذا احلى نوتيلا. هسه لازم نخلي لك البستاشيو، وهسه لازم نخلي لك الجوز المكسر. عمر، لازم نقمطها لان قامت تبكي من ورا الكندر. عمر، كل هذا ما خلصت، لازم نخلي لك الموز والفراوله خصيصا من افريقيا لنا، ولازم نشوحها ونلوحها ونمرقعها، والبستاشيو حاضر وبقوه. راح نجرب وياكم هسه الايس كريم مال موني اللي راح تجي بالفستق، وهذا القلاص اللي قدامكم سعره راح يكون 1500. طبعا الطعم مال الموطه كلش طيب، انصحكم تجربونه يم موني. راح نبلش هسه وياكم بالكريب مال موني. شوفوا لي التفاصيل الحلوه، راح تكون محشيه بالنوتيلا والفواكه والبستاشيو والنوتيلا. هذا الماعون اللي قدامكم راح يكون سعره 4000 دينار بس. الله. امانة الله الكريب مال موني كلش طيب. اذا حبيتوا تجربون عصائر موني الشهير، راح يكون مكانه بالاعظميه مقابل ايجور ماركت.